ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن حال. فيديو النهارده هو حشرات القطط، ازاي اتغلب عليها وازاي اعمل وقايه للقطه بتاعتي عشان ما يجيلهاش اي حشره من الحشرات. لو انت مهتم ولو انت عندك قطه او قط وبتربيه، او لو انت عندك المشكله دي ومش عارفه ازاي تحليها، لو انت مهتميه بالموضوع دوت تابعي الفيديو للاخر، وكمان حطيلي لايك والكومنت بالمشكله اللي بتعاني فيها في قطتك. ويلا بينا نبتدي الفيديو. اول حاجة، القطة بتاعتي ما بتخرجش. طب ازاي جات لها الحشرة دي؟ القطة بتاعتك ممكن تكون بتطلع الجاردن، ممكن تكون بتطلع البلكونة، ممكن لو عندك جيران عندهم قطط وهي كمان بتقعد معاهم ممكن يكونوا نقلوا لها الحشرة دي. اللي ظاهر على الشاشة دلوقتي دوت مادة سودة البرغوث بيسيبها في جسم قطتك، في فروة شعر القطة بتاعتك، سواء في راسها سواء في جسمها كله. طيب ازاي اتغلب على موضوع الحشرات دوت، او ازاي اعمل لها وقاية؟ اول حاجة تلبسي جلافز في ايدك وتاخدي القطة تديها شاور جامد جدا جدا جدا، ينزل كل الحشرات وينزل كل المادة السوداء اللي القطة بتاعتك بيكون في جسمها الموضوع دوت. خلاص تمام، اديت للقطة الشاور بالمية الدافية والشامبو بتاع الحشرات. طيب بعد كده اعمل ايه؟ تاني حاجة، في سبراي جبار جدا بيتباع في كل محلات اللي بتبيع مستلزمات القطط. السبراي دلوقتي ده هيظهر لكم على الشاشة. السبراي دوت سعره 35 جنيه. هل ليه تأثير عشان قطتي بتلحس شعرها بلسانها؟ لا طبعا، ملهوش اي تأثير على قطتك. كمان هو مش هتستخدميه مرة واحدة، هتستخدميه كذا مرة، ممكن كمان مينيموم تستخدميه 3 مرات. طيب استخدمه ازاي؟ اول حاجة، بعد ما اديت للقطة بتاعتي الشاور ونزلت كل المادة السوداء دي ونزلت الحشرات منها، ببتدي ارش السبراي ده على جسمها كله، وبركز في 3 مناطق: ورا ودنها وراسها، وكمان في رقبتها من ورا ومن قدام، وركزي على رقبتها. تمام، اديت للقطة بتاعتي الشاور ده. هل هدخل هحميها تاني؟ لا، هتحميها بعد 3 ايام. لما تحطي على السبراي ده 3 ايام بعد كده هتستخدمي الفرشة دي. والفرشة دي برضو بتتباع في محلات مستلزمات القطط، وطبعا سعرها بيتراوح من 20 ل 25 جنيه. طبعا لازم طالما جبتي قطة لازم بتجيبي لها الفرشة دي. الفرشة دي هيطلع لما تسرحي بيها لقطتك هيطلع فيها كل الحشرات والمادة السوداء اللي بيسيبها البرغوث في جسم قطتك. بعد كده ممكن تعيدي الموضوع ده تاني كوقاية للقطة بتاعتك، وبعد كده تستخدمي تالت مرة لو لا قدر الله جه قطتك الحشرات تاني. وباي باي.